الحمد لله أن هيأ للسودان رجال صادقين، رجال مخلصين، ربنا اصطفاهم بحبه واصطفاهم بكراماته. الحمد لله أرض السودان مليئة بأقطاب الطرق الصوفية ومليئة بالرجال الصالحين الذين أرسوا لنا كل قيمة سمحة وأرسوا لنا كل سجية نتأسى بها. نسأل ربنا يتقبل جميع أبهاتنا وأجدادنا وأبهاتكم وأجدادكم والصالحين كلهم. ربنا يتقبل أيضا ما قدمه الشعب السوداني في معركة الكرامة، شهدائهم وجرحاهم. نسأل الله أن يتقبل منكم أنتم هنا في هذه البقعة الطيبة، في هذا المسجد الطيب وأهله الطيبين، كل ما قدمتموه من جهد من أجل الحفظ وصيانة هذه المنطقة وصيانة أهل البلد. يمكن دي فرصة طيبة أنه نحن عبركم نشكر أهلنا كلهم في الريف الشمالي، كلهم في الريف الشمالي على وقفتهم اللي وقفوها في هذه المعركة. نحن يمكن خرطوم كلها كانت ساقطة ما عدا هذا ربع الولاية اللي متمثل في الريف الشمالي، وهم كانوا خير سند للقوات المسلحة وخير سند لأهل الخرطوم. هذا الريف الشمالي وأهله سكانه اعتمد واستند على المسيد وعلى الخلوة وعلى الكرم وكرم الضيافة اللي تحلوا بها أهله. استقبلوا ناس الخرطوم، استقبلوا ناس درمان، واستقبلوا احنا كعسكريين، جينا في مستشفيات وجينا في بيوت، ومنهم من هذا الريف انطلقت المعركة الكبرى، معركة تحرير الخرطوم ومعركة تحرير السودان. لكم التحية ولكم التقدير. نحن عبركم وعبر القوات المسلحة بنشكر الشعب السوداني، نشكركم على دعمكم ومساندتكم. نحن في القوات المسلحة ما عندنا غير الشعب السوداني، ما عندنا حاجة مستندين عليها ولا عندنا شيء متكئين عليه، متكئين على الشعب، متكئين على إيمانه وقوته وعزيمته بأنه هو يريد أن يعيش في عزة وفي كرامة، ما حنخذله أبدا أبدا، ما حنخذل الشعب السوداني، ولن نسلم هذه الدولة إلا بتراضي السودانيين كلهم. ما في زول حيغصبنا على حاجة، ما في زول حيغصبنا على حاجة، ولا في زول عندنا حاجة، ولا في زول مقدم لنا السبت عشان يطالبنا باللحد. نحن السبت مقدموا لنا الشعب السوداني ده، عشان كده الشيء ما بيرضي السودانيين وما بحقق لهم مطالبهم وما بعيشهم في أمن وأمان وسلام، ما في زول بيعملوا ولا في زول بيسويه. نحن عبركم وعبر كل أهلنا الموجودين في السودان بنقول لهم نحن وإنتوا حنمشي وحنستمر لغاية ما نطهر السودان من كل معتدي ومن كل أسيم. السودان المتمردين الجواه والمتمردين البرة، وأي زول بيهدد الشعب السوداني وبيهدد السودانيين نحن واثقين فأنه هو ما حينتصر وحيزول من على وجه الدنيا إلا أن يأتي إلى الشعب السوداني صاحب. شكرا لكم وتقديرنا الكبير لأهلنا في هذا المسيد ولكل طرقنا الصوفية. طريقة السمانية طبعا واحدة من الطرق العريقة في السودان وطريقة قديمة، كل أبهاتنا وأجدادنا وكل الصالحين أخذوا من هذه الطريقة. نسأل ربنا يتقبل منهم وربنا يديم عليهم مواقف أبهات وأجداد في الحفاظ على تماسك الشعب السوداني، فهم دوما أهل خير وأهل صلاح، وهم دوما قيادة للتصالح وقيادة للتسامح. ربنا يوفقهم في مساعيهم في أن يلموا أهل السودان ويلموا شمل السودان ويلموا شمل السودانيين. لكم التحية ولكم التقدير. الله أكبر.